السلام عليكم مشاهدي قناة مقاضور للرقي والمعرفة أينما كنتم. أهلا بكم مع شريط جديد من حلقات تحدث باللغة الفرنسية. إذن هذه الحلقات هادو اللي كنتعلموا فيها اللغة الفرنسية، كنتعلموا فيها النطق باللغة الفرنسية، كنتعلموا فيها جمل وعبارات متداولة يعني يومية لمن أراد أن يتحدث باللغة الفرنسية. لمن فاتته مشاهدة الحلقات السابقة، إذن فإحنا دابا في الحلقة الرابعة، يعني يرجع للقناة ويشاهد الحلقة الأولى والثانية والثالثة اللي تناولنا من خلالها وضعيات حوارية يعني مهمة. إذن تناولنا في الحلقة الأولى حوار، وفي الحلقة الثانية حوار، وفي الحلقة الثالثة حوار. مواضيعها كانت مواضيع لوضعيات تواصلية يومية. إذن هذه الحلقة هذه غادي نتناولوا حوار بعنوان أو الموضوع ديالو البحث عن عمل. إذن عبارات كنستعملوها لمن أراد أن يبحث عن عمل. إذن فكما هو معهود، كما هو معروف، خصكم تاخذوا مذكرة أو دفتر فين كتقيدوا العبارات اللي هي مهمة، وغادي تبقاو تدربوا عليها في أوقات الفراغ ديالكم أو مع أصدقاء ديالكم، ولما لا أمام المرآة. إذن فباش نتحدثوا بطلاقة باللغة الفرنسية لابد أننا نعودوا اللسان ديالنا. إذا نبقاو نطقوا ماشي لمدة يعني دقيقة في اليوم أو 2 دقائق، نبقاو نعاودوا ونتحدثوا نعيد تلك العبارات التي قمنا بتسجيلها على المذكرة، بس أننا تبقى تستقر وتولي سلسة في اللسان ديالنا. إذن وكما تعلمون فاللغة لابد لنا أن نتعلم لغة أجنبية ثانية. فالأمي كما قيل، فالأمي هو من ليس في هذا العصر هذا ماشي هو اللي ما كيعرفش يقرا ويكتب، وإنما الأمي هو اللي ما عندوش لغة أجنبية ثانية، سواء كانت اللغة الفرنسية أو الصينية أو الإنجليزية. إذن فلا بد أننا يكون عندنا واحد اللغة. وحنا في المغرب خصوصا أن في المغرب أن اللغة الفرنسية هي اللغة الثانية أو الثالثة الآن اللي كتعتمد في الوثائق وفي الإدارة واللي كنعتمدوها. إذن وهذه لها قصص استعمارية، أنها القصة ديالنا أننا لغة المستعمر. إذن فلا بد أننا نضبطوا اللغة الفرنسية إن أرادنا يعني نمشيو بعيد، لا في الميدان ديال الشغل، لا في الميدان ديال التجارة، لا في الميدان ديال أي ميدان. إذن فأي ميدان بالنسبة للتجارة الآن، فإلا بغيت نتقدى السلعة وبغيت نتعامل مع لي فاكتور وبغيت نتعامل مع الكونطابل وبغيت نتعامل مع، إذن فلا بد. وفي المحاكم وفي الإدارة وبالنسبة للتعليم فاللغة الفرنسية يعني اللي بغى يمشي بعيد في التعليم لابد أنه يضبط اللغة الفرنسية، لا بالنسبة للعروض لا بالنسبة. إذن فلا بد أننا نتعلموا أننا نتعاملوا باللغة الفرنسية في كل الدومينات. يعني هناك من يقول بأن اللغة الفرنسية ولكن راه لغة يعني أمام الإنجليزية يعني لغة ضعيفة، ولكن راه فرضات يعني الحكومة ديالنا والدولة ديالنا كتعتمدها. إذا فرضوها علينا لابد أننا نتعلموها. إذا هذا هو الرأي ديالي، وخصنا أننا نكرسوا لها شوية الوقت ونبقاو نتحدثوا بها، لأن في المغرب في حياتنا اليومية كنتعرضوا لمواقف أننا خصنا في لي ريستورون كبار وفي الأشياء بزاف الأشياء وفي الوثائق لابد أننا نعرفوا نتحدثوا ونقراوا اللغة الفرنسية. إذن فإحنا هذه دورة مجانية أهديها لكم. إذن أهديها لكم دورة مجانية كتفرجوا إذن من خلال اليوتيوب، كتفرجوا في وضعيات يعني كتابة وسمعا ونطقا، وكنعطيكم النطق الصحيح ديال الكلمات. إذن وكنجيب لكم عبارات متداولة ويومية وغتفيدكم في الميادين ديالكم، سواء كنتم تشتغلون في التجارة، سواء كنتم تشتغلون في ميدان التعليم، سواء كنتم تشتغلون في السياحة، أي مجال في الارتيزانة، نامبورت كين دومين ديالنا كنجيبوا وضعيات اللي كتولمكم. ما عليكم أنكم تدعموا القناة بالاشتراك وبجيم وبنشر نشر المحتوى لكي يصل إلى شريحة واسعة.
هذا هو فقط. لا اذا هذا هو المقابل. حتى الا ما بغيتيش تدعم القناه، اطلب منك فقط الصلاه والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فصلوا على النبي محمد بلا الا انت ما بغيتيش دير ابوني، غير صلي وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيبنا ونبينا المبعوث لنا رحمه. اذا هذا ما اطلبه منك. اذا وتابعوا الحلقه وبصحتكم الحلقه، وتابعوا باهتمام. ولا عندكم يعني ملاحظات ولا اشياء بيتنا نجدوها في القناه، اكتبوا لنا تعليق ونبدا على بركه الله. نبداو على بركه. اذا على بركه الله نبدا قناه موغادور للرقي والمعرفه ترحب بكم. سلسله لنتحدث الفرنسيه، السلسله رقم 4. الوضعيه كما قلنا سابقا، البحث عن العمل. إذن أبروبو دان ترافاي، إذن الموضوع هو حول العمل. إذن فالحوار الذي سوف يجري الآن سيجري بين رجل يبحث عن عمل، إذن رجل يبحث عن عمل، وجارته التي تسكن أو تقطن معه في نفس الحي. إذن الذي سوف يبدأ الحوار هي الجارة. Alors, vous avez trouvé un travail? Non. Toujours pas. Non, toujours pas. إذن هنا الجارة بادرت بالسؤال. alors قالت لي إذن واش لقيتي الخدمة؟ هنا alors هنا إذن واش لقيتي الخدمة؟ alors vous avez trouvé un travail؟ جاوبها non, toujours pas. دائما لا. C'est vrai que ce n'est pas facile en ce moment avec la crise. C'est vrai que ce n'est pas facile en ce moment avec la crise. جاوبته قالت لي حقيقة راه الأمر ماشي سهل في هذه اللحظة مع الأزمة. إذن كتحدث على الأزمة الاقتصادية والأزمة والبطالة وداك الشيء. Oui, mais bon, il ne faut pas trop se plaindre. قال لها ياه ولكن راه ما خصناش نبقاو نشكيو ديما. Oui, mais bon, إذن ولكن إذن il ne faut pas trop se plaindre. Il ne faut pas trop se plaindre. إذا كتبوا هذه العبارة هذه il ne faut pas trop se plaindre. ما خصناش نشكيو ديما ونبقاو نبكيو ديما. Il ne faut pas trop se plaindre. شي حد اللي كيشكي ديما وكي. C'est encore pire ailleurs. C'est encore pire ailleurs. الأمر أفظع في الدول الأخرى. ailleurs يعني خارجا، يعني في بلد آخر. ailleurs كنقصدوا في بلاصة أخرى. ailleurs في بلاصة أخرى. إذا نعاودها سي انكور بيغ. سي انكور بيغ. الأمر يعني أسوأ. أيوغ هي برا، خارج، مدينة أخرى، مكان آخر. دونك سي انكور بيغ أيوغ. Oui, mais quand même dans mon temps tout le monde travaillait. Oui, mais quand même dans mon temps tout le monde travaillait. هو قال لها ما خصناش نبقاو نبكيو ديما، راه الامر يعني هو متفائل. الامر راه اسوء في بلدان اخرى. ايوه قالت ليه ياه ولكن قالت ليه هي يعني هي كبيره في لاج. قالت ليه مي كوميم دون مون طون، يعني في وقتي انايا، يعني من باقي صغيره. تو لو مون ترافايي، كلشي كان كيخدم، كلشي كان خدام. اي فو شيرشي دون كوا؟ قالت لي ياه ولكن في وقتها كان كلشي خدام. وعاود سولته سؤال اي فو شيرشي دون كوا؟ اي فو شيرشي دون كوا؟ هذا السؤال هذا حفظوه. اي فو شيرشي دون كوا يعني فينا مجال كتقلب الخدمه، فينا مجال ولا فينا سيكتور، فينا دومين، فينا مجال. اي فو شيرشي دون كوا؟ بان دون لو باتيمون. قال لها في الباتيمون يعني في البني. Dans le bâtiment. J'ai été peintre en bâtiment pendant 5 ans. J'ai été peintre en bâtiment pendant 5 ans. قالت ليه هنايا قال لها كنقلب في الباتيمون يعني في البني، راه كنت سباخ في البني ديال البني اون باتيمون في البناء pendant 5 ans لمدة 5 سنين. pendant 5 ans. Alors قال لها إذن si vous connaissez quelqu'un qui cherche un bon peintre vous me faites signe. وعيد. Alors si vous connaissez quelqu'un qui cherche un bon peintre، قال له هنا إذن إلا عرفتي شي حد كيقلب
Si ce Barzine, un bon peintre, vous me faites signe, vous me faites signe. علمني ولا ارسل لي شي اشاره ولا علمني ولا اتصل بيا. vous me faites signe. هنا كتقصد هذه العباره هذه vous me faites signe يعني علمني ولا دير لي شي اشاره ولا اتصل بيا ولا في بي عليا. المهم ارسل لي اشاره. vous me faites signe. اذا نكملوا. بان جوستومون قالت لها بالضبط مسيو بوك. قال لها بالضبط. اذا قال لها بالضبط نيت Monsieur Bouk, il me disait que les jeunes, ils sont au chômage, mais qu'ils ne veulent pas travailler. قال لها بالضبط نيت قالت لها في الوقيته نيت مسيو بوك كيقول لها بان الشباب ils sont au chômage في العطله ما خدامينش mais qu'ils ne veulent pas travailler ولكن ما بغاوش يخدموا في العطله عاطلين على العمل ولكن ما بغاوش يخدموا. il cherche quelqu'un en ce moment. هو كيقلب على شي حد في هذه اللحظه. Mais ce n'est pas un peintre. Mais c'est pas un peintre ولا mais ce n'est pas un peintre ولكن ما كيقلبش على سباغ. كيقلب على شي حد بغاش يخدم ولكن ما بغاش سباغ. Vous n'avez qu'à aller le voir si ça vous intéresse. نعاودها. Vous n'avez qu'à aller le voir si ça vous intéresse. قالت ليه ما عليك غير تمشي تشوفوا الى الامر كيهمك. نعاودها. قالت ليه ما عليك غير تمشي تشوفوا الى الامر كيهمك. Vous n'avez qu'à aller le voir si ça vous intéresse. اذا bien sûr ça m'intéresse. قال لها بطبيعه الحال كيهمني الامر. bien sûr ça m'intéresse. bien sûr ça m'intéresse. et je peux le trouver où. طرح لها السؤال. قالت لها بالضبط كيعلمني الامر. فين نقدر نلقاه ولا فين نقدر نتلاقى به. et je peux le trouver où. فين نقدر نلقاه. نكملوا الحوار ديالنا. il est au chantier. allez le voir directement là-bas. قالت لي راه كاين في الشونتيي. كنقولوا في الشونتيي بالدارجه. الشونتيي هي مكان العمل ورشه عمل. il est au chantier. allez le voir directement là-bas. سير تشوفوا ديريكتومون مباشره. تشوفوا مباشره تما là-bas كتعني تما. il fait sa pause entre midi et 2. قال لها راه كياخذ الاستراحه ديالته لا بوز كيدير ديك الوقفه ما بين 12 و 2. اذا هو كيحبس من الخدمه ما بين 12 و 2. نعاودوا هذا المقطع هذا لا ريبليك. il est au chantier. allez le voir directement là-bas. il fait sa pause entre midi et 2. au chantier près de la gare. كيسول. au chantier près de la gare. قلت لي واش في الشونتيي في ورشه العمل اللي قريبه قرب près de la gare اللي قريب المحطه اللي بجانب المحطه près de la gare. oui mais bon. قلت لي هي ولكن vous le gardez pour vous. ولكن احتفظ بهذا السر. vous le gardez pour vous. احتفظ به نفسك. il n'est quand même pas commode monsieur Bouk. قلت لي ولكن ما تقول لحد راه هذا السيد هذا مسيو بوك il n'est pas commode. يعني ماشي راجل سهل. يعني يقدر يخسر لك الهضره يقدر. il n'est pas commode ماشي شي حد سهل. يعني غتمشي تشوفوا ولكن راه السيد راه ماشي شي حد سهل. il n'est pas commode. سي كنقولها شي حد اللي ماشي il n'est pas commode يعني شي حد اللي ماشي ساهل وماشي كيدوي زوين وماشي سهل. يعني صعب الميراث. يعني il n'est pas commode ماشي سهل الميراث. il n'est pas commode. دونك هاد العباره سدوها معايا. il n'est pas quand même commode monsieur Bouk. راه ماشي واخا هكاك ماشي كومود. il n'est pas commode. تابعوا معي. ne vous inquiétez pas. هاد العباره سدوها. ne vous inquiétez pas. كي بحال ne vous inquiétez pas يعني ما تديش على بالك ولا ما تخافيش. كنقولها ما تخافش. ne vous inquiétez pas. j'ai l'habitude. قال لي انا مولف. ne vous inquiétez pas. j'ai l'habitude. انا راه مولف. j'ai l'habitude. معتاد. en tout cas merci pour l'info. وعلى اي حال شكرا على المعلومه. وعلى اي حال شكرا على المعلومه. si ça marche الى الامور مشات مزيان يعني الا تقبلت في الخدمه. si ça marche ردوا معايا. si ça marche je vous invite au resto.
الى الامور مزيان وتقبلت في هذه الخدمه غادي نعرضك جو فوز انفيت غادي نعرضك اوغيستو. اوغيستو هي لابريفياسيون ديال لو ريستورون، الريستورون. اذا غادي نعرض عليك الريستورون اما تغدى اما باه. اذا باه كيقولها النصارى ça va faire jaser dans le quartier، ça va faire jaser dans le quartier. يعني كتقشب معاه قالت لي ça va faire jaser، يعني الا عرضت عليه ça va faire غادي دير ضجه في الحي. يعني يقدر هو شي حيح ما عمرو عرضها، ولا يقدر الا شافوهم الناس بجوج غادي يقولوا راه بيناتهم شي علاقه جاجي دون لو كارتي. يعني كتضحك معاه هنا كتقول ليه زعما الا عرضتي عليا غادي صافا فيغ جاجي دون لو كارتي. اذا يعني هذه المعلومه هذه غادي تقول بو بوم بوم في الكارتي صافا فيغ زي الي بون جورني. اذا نهار سعيد بون جورني. دونك هذا هو الحوار ديالنا اللي عرضنا عليكم اليوم بالنسبه للبحث عن العمل. غادي نعاود نقراوه بسرعه وركزوا معايا على لا برونونسياسيون، النطق كيفاش كنطق الكلمات، هذا هو الاساس. وقيدوا العبارات اللي غنقول لكم بالزربه. نبداو بهاد العباره دي، سجلوها مهمه. alors اذا vous avez trouvé un travail. je répète, alors vous avez trouvé un travail. non toujours pas. non toujours pas. إذا لا دائما لا. c'est vrai que ce n'est pas facile. c'est vrai que ce n'est pas facile. إذا هنايا c'est vrai que ce n'est pas facile يعني حقيقة الأمر ليس سهل. c'est vrai que ce n'est pas facile en ce moment في هذه اللحظة avec la crise. la crise كتعني الأزمة. oui mais bon ولكن il ne faut pas trop se plaindre. قيدوا العبارة دي il ne faut pas trop se plaindre. ما خصناش ديما نبقاو نشكيو. سي انكور بيغ ايور. الامر اسوأ في دول اخرى وفي مناطق اخرى ايور. سي انكور بيغ ايور. وي مي كون ميم دون مون طون تو لو موند ترافايي. قالت لي ولكن في وقتي انا كلشي كان خدام. اي فو شيرشي دون كوا فين كتبحث فينا ميدان. دون كوا يعني فينا مجال. dans le bâtiment. il y a le bina. Dans le bâtiment. J'étais peintre en bâtiment pendant 5 ans. là كنت سباخ في الباتيمون لمدة 5 سنوات. alors إذن si vous connaissez quelqu'un إلا كتعرف شي حد si vous connaissez quelqu'un qui cherche un bon peintre. si vous connaissez quelqu'un qui cherche un bon peintre. si vous connaissez إلا كتعرف quelqu'un qui cherche un bon peintre اللي كيقلب على شي سباغ زين. vous me faites signe إذا علمني. vous me faites signe. ben justement إذا بالضبط. ben justement إذا بالضبط. monsieur Bouk كنعرفو. إذا بالضبط راه monsieur Bouk كنعرفو. il me disait que les jeunes ils sont au chômage mais qu'ils ne veulent pas travailler. قال لها بأن الشباب عاطلين على العمل ولكن ما بغاوش يخدموا. il me disait قال لي que les jeunes ils sont au chômage mais ils ne veulent pas travailler. ils cherchent quelqu'un en ce moment. يبحثوا عن أحد عن واحد عن شخص ما في هذه اللحظة. mais ce n'est pas peintre. ou bien mais ce n'est pas peintre. ما كيقلبش على صباغ. vous n'avez qu'à aller le voir si ça vous intéresse. ما عليك غير تمشي تشوفوا إلى الأمر كيهمك. bien sûr ça m'intéresse. بكل تأكيد الأمر يهمني. bien sûr que ça m'intéresse. et je peux le trouver où. كنقول هذه العبارة دي بالدارجة فين نقدر نلقاه. et je peux le trouver où. il est au chantier. le chantier هو مكان ورشة. chantier كنقولها كاع بالدارجة. allez le voir directement là-bas. سير تشوفوا مباشرة تما. il fait sa pause entre midi et 2. كيدير لا بوز ديالو ما بين 12 و 2. لا بوز هي وقفة استراحة. au chantier près de la gare. واش في ورشة العمل اللي قريبة من لاكار. près de la gare يعني بجانب ولا قريب.
وي وي مي بون فو لو غاردي بور فو. هي ولكن احتفظ بهذا الشيء اللي غنقول لك دابا، احتفظ به راسك ما تقولوش. فو لو غاردي بور فو. il n'est quand même pas commode monsieur Book. il n'est quand même pas commode monsieur Book. commode يعني ماشي سهل المراس. اذا il n'est quand même pas commode monsieur Book. اذا نقراو عليها كان qui n'est pas commode ça veut dire qu'il est صعيب. il n'est pas commode. ne vous inquiétez pas. هذه كنقولها بزاف، ما تخافش. جي لابيتود، انا معتاد. يعني هو متعود مع هاد الاشخاص اللي صعب متعود عليهم. اون توكا في اي حال. اون توكا عقلوا على اللعبه هذه. اون توكا ميرسي بور لانفو. شكرا على المعلومه. لانفو هي المعلومه. ميرسي بور لانفو. سي سا مارش الى الامور مزيان غاديه مزيان، جو vous invite au resto. Ah ben ça va jager dans le quartier. ça va jager dans le quartier. اذا المعلومه، اذا الى عرضتي عليا ça va jager غادي دير بوم في الكارتيه، غادي دير صداع. الي بون جورني. بون جورني قال لها اذا الله يعاون او نهار سعيد، وتا هو قال لها نهار سعيد. اتمنى انني قد افدتكم من خلال هذا الحوار الذي موضوعه البحث عن العمل. يعني عبارات يعني متداوله ويوميه ومهنيه قد تحتاجونها يوما ما من الأيام. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعم المحتوى، وإلى ذلك الحين أتمنى لكم بقية نهار سعيدة، وإلى شريط جديد في عما قريب.